عيوننا تملت بكينا بسكات، عشنا العذاب والهموم. الظلم يزيد والحق بعيد، هكا صاير اليوم. علاش يا ناس، علاش شبينا، علاش المسكين نسينا، لكن محال يدوم الحال، ربي ما زالوا يحمينا. سجون نصبوه بنادم نعوه، وبينهم دارت الأسواق، الحر نسوه بينهم ذلوه، ولا حن ولا جاله حرام. عالحي يسير وغدوة خير، هذيك حكمة الأيام. علاش يا ناس، علاش شبينا، علاش المسكين نسينا، لكن محال يدوم الحال، ربي ما زالوا يحمينا. ناس اتعلق خلات وما طار، ما عندش رحمة لحساب، كل شي يفوت واخرتها موت، ومكتوب مش بانية بالاساس. والله اللي خذالك غدوة خبالك، عايشين وديما لاباس. علاش يا ناس، علاش شبينا، علاش المسكين نسينا، لكن محال يدوم الحال، ربي ما زالوا يحمينا. وين يا حنان؟ OK يلا بينا. اسمع سمير، سمير ابعت ال public، ابعت ال public على شغل. يلا figuration، يلا يلا نمشيو، تحركوا تحركوا، فايقين فايقين، امان، شدوا بلايصنا، شيء على اليمين على اليسار، في الوسط التالي، ونتبسموا. ونشاركوا ونصفقوا. OK فاقين برا برا، راح نسكر، حط وراها كتارك واقعد صاحبي. عسلامة، وين ça va؟ لاباس؟ هاي بعد نمشيو نمشيو نمشيو، يلا يلا نتحركوا عاد، يلا. يجي يجي يجي، casquette casquette، ليه كاسكيت ليه؟ باهي سرور، ça va؟ ما عادش تكلم سرور جمله. اسمعني، انت تهبط لهنا، سرور اطلع فوق. هاي فيسا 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 فيسا. سرور سرور، شد راسك فوق. اسمعني صاحبي، تعطيني سرورك وضحكتك ودنيتك، معمر عليك. باهي OK باهي. سمير يجيني يا man، سمير يجي كلمك كمان سمير. Oui. شنو هي figuration اللي برسميمتك؟ انا كلمتك قلت لك معناها برنامج سياسي نحبوا figuration sérieuse و présentable. تسمع فيه صاحبي؟ قلت لك جيب 15 مش 20. لا لا، قلت لي 20 ونبه عليك، راه باش يخلصوا الكل، راه ما نقعدش نتحمل كل مرة في مسؤولية ال manque d'organisation تاعكم انا. فيك انا تمشي تشوفها مع ال prod الشيء هذا، ايش لكم normal انتم معناها. ناهد، اسمع، حاضرة؟ نبدا dans 5 minutes عايشك. حاضرة زاك، مسلسل نوخر أنا مرة نمشي سايب stress بعيد يعيشك. لا بديس، حاضرة؟ يا زاك، اش قتلك ناهد؟ مش قتلك برا سايب stress نتاعك بعيد؟ OK، انا مشيت انا مشيت طيب. أسئلة منظمين كيما قلت لي. باهي man، s'il te plaît، ثبت عليهم ال détails نتاع ال sondage واللي خدم باش نبدا بيه. C'est bon، نسقتها مع régie. ميرسي على شخصي. براس ميمتكم، الماكياج يتعمل في ال loge مش في البلاتو. ما اسموش ماكياج، هذوما des retouches، وبرا مشي يخدم خدمتك وعيط لسي منصف انت. اسمع، les techniciens الكل، نسيبوا البلاتو نسيبوا البلاتو، عندنا invité يا man، يلا. تعرف عندي trac. اش قام هكا؟ les invités بتاعك باش تعدي لهم stress راهو. اول مرة نعمل émission من غير rédacteur en chef، شبيك؟ مسؤولية راه. تي لاباس، هاو غدوه باش يولي عندنا عرف جديد. Ah bon؟ فيسا فيسا هكا؟ Oui، plutôt رئيس تحرير، مرا كانت تخدم في باريس. هيا باهي، سلكناها مال. إيه. Voilà mon petit, c'est bien. Voilà. سي المنصف، تتفضل معايا. تفضل معاك على ما يكمل الزميل الالكتروني هذا اللاسلكي نتاعو. يلا allez madame، تفضل معاك. مش قلت لك 200 ألف المرة تركب ميكرواتك قبل الوقت؟ لازم ياخذ دقيقة معناها. كي يبدا ال matériel على مسؤوليتك وقت يحل فمك وركبوا حتى قبل البعاء. على سلامتكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نبداو على بركة الله تقديم المرشحين للانتخابات الرئاسية في برنامجنا، باش نتحاوروا مع كل مرشح للرئاسة على حده، باش نحكيو على برامجهم، باش نحكيو على مشاريعهم، باش نحكيو على ماضيهم السياسي، وباش نحكيو كذلك على جوانب تمس حياتهم الشخصية. تعرفوا الناس الكل اللي الحملة الانتخابية لهذا الموعد الرئاسي مازالت ما بداتش رسميا، ولكن فضلنا انه نبداو على بكري نظرا لاهمية عدد المترشحين، وكذلك تفاديا لكل الانتقادات اللي ممكن تتوجه لنا او الطعن في مصداقيتنا، هذه الانتقادات اللي ممكن كذلك تتوجه لنا من المرشحين انفسهم او من الطبقة السياسية ومن الملاحظين. اعتمدنا مقياس واضح في ترتيب الدعوات للمرشحين للانتخابات السياسية، وهي استطلاعات الرأي. إذا طبعا اليوم في استقبالنا للمرشح اللي حاضر معنا في البلاتو اليوم، اعتمدنا آخر استطلاعات الرأي اللي تبين بوضوح أنه عنده تقدم كبير في نسب التصويت. معنا اليوم المرشح للرئاسة سي المنصف بن عبد الله، أهلا وسهلا ومرحبا بك. Oui زيدون. سي المنصف، شرفتنا وشرفت أسرة على الهواء تي في بأول ظهور تلفزي ليك كمترشح للرئاسة. مرحبا بك سي المنصف. مرحبا بك بنتي، ومرحبا بالاعلاميين والاعلاميات اللي يشاركوا بحرفيه وبوطنيه في بناء الديمقراطية الماموله المنتظره. يعيش. ندخل مباشرة في الموضوع سي المنصف، 27 مترشح للرئاسة، هذه سابقة في بلادنا. أكيد أن المترشحين الكل ما عندهمش نفس الحظوظ، لكن في مواجهتك فما مترشحين من العيار الثقيل على غرار سيد رؤوف برحومة اللي يجي مباشرة بعدك في استطلاع الرأي، بعده تجي مدام بسمة عطية. العدد الكبير هذا يخوفك شي سي المنصف؟ حاجة تفرح، التعددية تفرح. إذا خرجنا من الاستبداد فيعني تعددية، يعني الخصوم سيتبارون لنيل ثقة الشعب، ودليل على أن قاعدين نخرج شيئا فشيئا من مسلسل الاستبداد، وكل واحد يرى في روحه أهلية وكفاءة. باش يتولى المنصب هذا يتفضل، لكن صوابع يديك ما همش قد قد، لأن عندنا أكبر جبهة انتخابية بفضل ثقة المواطنين فينا، فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سي المنصف، في ظل الصلاحيات الرئاسية اللي ضمنها الدستور، كيفاش ترى دورك كرئيس للجمهورية إذا انتخبك الشعب بالطبيعة؟ ابنتي العزيزة، نحب نقصوا له جوانحه قبل ما يطلع هذا يا رئيس الجمهورية. ليش؟ عنده مشمولات أكثر مما يقال. شد عنك، هو الناطق باسم البلاد، هو رمز هيبة الدولة، هو الساهر على الدستور، هو الضامن، هو القائد لكل الجهاز الذي يضمن أمان البلاد وأمنها داخليا وخارجيا. وأنا عبد الفقير إلى ربه تعالى، بنعمة ربك فحدث. التجربة طويلة، المسؤوليات اللي توليناها عديدة، علاقاتنا مع الرؤساء والزعماء والأشقاء في أعلى المستويات، فإذا لا نخاف من هذه المسؤولية. شكرا لك سي المنصف. ممكن حوارنا باش يمس زاد حاجات اخرى من شخصيتك او جوانب اخرى، مازلنا مكملين حوارنا معاك. نخرج فاصل قصير وهنا راجعين. الو، اهلا. تتفرج؟ اش قولك؟ هي ولا سي منصف؟ الدنيا تضحك. شفتوا كيفاش ينذر؟ تعرف عندي فكرة مش دنيا بالكل، خليها تخمر مليح في راسي. Je suis bien impatient. الله يبارك. انا عاد نكلمك. ما بداتش تشد بعضها الامور. Oui، ما عاد ما مازال. Ça commence à devenir inquiétant. ايش بيك تخلخلت؟ شنو يا اخي، ماليش les chiffres؟ الراجل فايتني مليح راه. لا بصحته. من وقتاش احنا كنا نامنوا بهم les sondages ولا حتى نعملوا عليهم اصلا؟ يا سيدي تحبش نشريك واحد ولا زوز؟ اسمعني، ça coûte pas cher راه. تعرف رؤوف، le plus important في الانتخابات شنو هو؟ Le coup de théâtre. تحبها انت اللعبة هذه. الشيخ كي تقلب المشايمه الكل في اخر دقيقة. Attention، احنا زاد تنجم تتقلب علينا المشاميه في اخر دقيقة. تجيك يا راجل كوارتنا مازالوا في دينا واستراتيجيه ثابتة، en plus ما احناش وحدنا. ولاد بسم الله يعرفوا شو يعملوا راه. حتى احنا ولاد بسم الله. Remarque كي تشوفني بدينا وين وصلنا. اما خليني نخدم خدمتي. Directeur de campagne على بز ومعناه. في الخفاء. Dans l'ombre. شكون ينجمك انت؟ زهرة زيد شوية في التلفزة، هاو البرنامج رجع. يا بنتي مازال ما رجعش. تكذب عليا زهرة، بوهالية ليك يعني. يا بنتي فك علينا، يتكلموا ياسر، لا فهمنا شيء ولا شفنا شيء. ما لازم نعرفوهم ونبربشوا عليهم. انت لو كان حد خطبك في بنتك راك بربشت على الجدارة وعلى السجارة وعلى التصيلة وعلى بوه وش يخدم. خلي هذه بلادنا يلزمنا ناقفوا لهم، وهما كيف كيف رطب ويضربوا في اللغة، كيفاش باش نعرفوه؟ يا بنتي يا من عاشر كلهم كيف كيف حتى هم. اني ما فهمتش اش مصبرني عليك، خي اني ما عنديش دار وما عنديش تلفزه، راني نروح لداري نرص على الفلسه يجي الصوت ونتفرج هكا ولا ليه؟ هكا اقعد. شبيكم تتناقروا؟ يا بنتي اقعد خلينا نتفاهموا على وقت الزيارة. تو غدوه نتفاهم. امي هاني مروحة هنا، خالتي من جاية نوصلك انت حب. اي باهي، اما نعرفها اثنين. تتفكرها ال recette ولا نعاودها لك؟ اي لازم نحط القناريه في الاخر باش ما تمررش، وتعصر عليها القارص باش ما تكحالش. باهي. اوه حقا وين وكانيس، والله توحشته. هاكا يلعب مع اصحابه. باهي بوسولي، خلينا نمشي هناي. هاي خالتي من جاية. هاي ما تنسيش يا من عاش. هاي باهي، تصبح على خير. هاي تسافر عندي دار وسهره في ديار الناس. صلي يا حبيبي خالتي من جاية. هاي هاي باي باي يا امي. باي باي. يا حياة ماشية الخدمة؟ الحمد لله، اما الفلوس مش قاعدة تفضل. حياة بنيتي، تو انت معرسه عندك 3 سنين. اي. عليه ما تفرحش امك بصغير؟ فهمت انا وفتحي صغار كان عامين اخرين حتى لين يخلص القرض. شومي تو هذا حديثه. ان شاء الله غالب، توا ظروفي تعبه وانا نحب صغيراتي ندللهم ونربيهم بالكدا. اي مالا على حساب هذا لازمك تمشي للسيدة المنوبيه وتشعل شمعة غاديكا وتنحي هالحكايات هذه الفارغة من راسك. باهي ان شاء الله. وقتها هي الزيارة؟ نهار الخميس. تي هاو خميس. الخميس الجاي. باهي خالتي وين جاي. اري ربي معاك. هاي تصبح على خير. تصبح على خير. باهي يا منجية، باهي باهي باهي. انت ماني قلت لك باهي. ايه باهي ولا باهي؟ ها؟ هاي هاي باهي. هاني مروح، هاني مروح، هاني مروح. ربي يفضل لك عم صالح. يعيش ولدي، بارك الله فيك. عم صالح هات نكمل عليك، بالك تعبت ولا؟ لا لا خلي تو نكمل وحدي. بارك الله فيك. يفتوح قل له يرخف شوية، وين نقرب الكاسه يحملها. شبيني سارق انا؟ وسع بالك يفتوح، يا راجل كبير مقوس بالشارع، شبيك هكا يا اخي؟ كان على صغر خويا مشي على روحه، نطرك هذا واحد تبر ربي. نعرف يا غالي، وسع بالك، تي راجل كبير تو بالوقت تو يطيب. تي قريب العام يا معلم، شنو بيبيو؟ وسع بالك معاه، انت مقوس بالشارع باش تاخذ عليه. خويا انت ما عندك حتى دخل، يرحم والديك، امنتني على محلك ودخلتني نخدم خويا، يرحم والديك. يا عشيري راك حاجتي بيك ونعرفك ما تعملهاش مع اخوك. تسال يعني بيا يا اخي، تعرفني شنيا فتوح، اما خويا كسر لي كرايمي، طيح لي قدري قدام الكليونات. شنيا يا خويا؟ برا احكي مع عم الراجل، برا صبها لميمتك تو تهزها باردة وسخونه المونجيه وتتكب له ساعات. برا خويا بعينيك في البحر. برا تو نحسب انا. La famille توحش في وجهك اصفر. والله تعب في حالة، ما كي شفتك وجهي ولا جد لمياء. السلام عم صالح، لاباس؟ عالسلامة، مرحبا. زرق سكرتي قهوة وانا تعب خوك شيشي نروح باش ناكل بونتات. باهي يا بيبيو. البنطاطا كليتها وفيت، برا اشرب دواء وانت عملها حاجة محرحة. باهي يا عم صالح حاضر. اش بك بديت في دارك؟ شدتني خالتي منجية بالحديث وقضيت من العطار. بتفعي. Beaucoup trop loin. Et je le sais parce que je suis capable de comprendre ce qui m'arrive. Comment en suis-je arrivé à ne plus voir ce qui m'entoure? Pour le comprendre, il faut retourner au commencement de tout. من عينيك شبيك تفجعت؟ سامحني غطست ما فقتش بيك وقتاش روحت. ساقيا مدقدقين. وين زيزو؟ Ça va؟ Ça va، رقد كان بالسيف باش يهبلني الطفل، باش يخرجني من عقلي بعمايل. كهو هيثم ما يكبر راس لما يشيب راس. لا عاد ولا ياسر مدلل، المعلمين الكل يتشكاو منه راه. اسمع زيزي ما غير لا تبدا ترمي في الكلام. باهي انا اليوم جاية شيخه عامله bon كيف. اليوم عملت 56% d'audimat وهذا الكل من غير rédacteur en chef. يا اخي ما تفرجتش؟ Pourtant تشوف فيا جمعه كاملة كيفاش مقاطعه عليها الحصة. لا s'il te plaît ما تبدلش الهدرة، موضوع ولدك اهم من l'audimat بتاعك، ولا ياسر مش متربي راه، sérieusement يلزمك تقف هوني شوية وتعطيه اكثر وقت، شوف روحك وقتاش مروحة. رد بالك تفرح لي ها، رد بالك تقول لي يعطيك الصحة عزيزتي ولا تسمعني كلمة حلوة، ديما الكشه والنشه. اسمعني انا اليوم جيت شيخه عامله جو ما عينيش باش نتنرفز، d'accord؟ En plus جيعانه فما ما يتاكل. ما فما شيء، انا فطرت جبن وطماطم وخبز. بربي مالا ولدي ما تعشاش؟ لا هو ça va، خذيت له مقلوب اسكالوب. مقلوب اسكالوب؟ بربي وليت توكل فيه في ساندويتشات توا؟ بارك الله فيك سي هيثم، يعطيك الصحة، merci vraiment merci. مقلوب اسكالوب قال لي. فاش تعمل عزيزتي؟ فاش نعمل حسب رايك؟ طيب فطور غدوة، ça se voit pas؟ Puisque ما نجم نعمل عليك في شيء انت. بربي سامحني، اش كان عليك كان طيبت طنجرة باش نفطر انا ولدك؟ ها؟ اش كان عليك انا غسلت الماعون؟ لازم انا نروح مدقدقة تعبة نحط نطيب وقتها؟ يا اخي انت تخدم وانا نحسب في الكاكاوية؟ En plus de ça, même pas حليت التلفزة باش تتفرج في l'émission نتاعي. في أصعب لقاء عملته. T'es sûr هيثم مازلنا معرسينا؟ عزيزتي الليلة راك سيستو برشا سي المنصف. كيما تعرف أنا ما نجم نعمل شيء مادام ولدك فايق. D'ailleurs l'émission شفتها sur internet، اما ياسر حطيته en valeur. لا انا ما حطيتوش en valeur، هو اللي حط روحه en valeur. انا نخدم في خدمتي، انا نسال وهو يجاوب. لا عاد ما تنكرش اللي انت ركزت على نقاط القوة بتاعه، انت ظاهره مساندته عيني عينك. لا هذاك انت تقول هكا خاطر تعرف موقفي منه. صدقني انا كنت محايدة le maximum. صدقني الحكاية ياسر flagrante. D'ailleurs حديثك معاه الليلة كان ياسر فيه فيانا. الليلة ما ظهرتليش كيما العادة راك. بربي كيفاش تحبني نحكي معاه الراجل؟ تحبني نضربه ونقرده باش نظهر انا صحفية جريئة؟ انا فما شكون قال لي اللي صحفي ذكي يسال بذكاء مش يستنطق، وقال لي اللي الصحافة ماهيش اتهامات وكلام خايب وتطيح مستوى، ولا لا؟ ما خدمت درجين صحافة واللي تعطي فينا في الدروس، معناها تزيد درجه ثالث تولي لاري كينغ. الله مانيش نعطي فيك في الدروس، انا نعاودك في الكلام اللي انت ديما تقول فيه. En plus de ça ما تنساش اللي انا عملت عام صحافة، ملي كيفاش عرفتك انا؟ باختنا من هذايا الكل، شبيك تغزل عليا انت تو؟ لا يا نهد انا مانيش نغزل، انا نعطي في ملاحظات على الوضعية اللي وصلنا لها. شبيها الوضعية؟ شنو شبيها؟ اذا كان ماكش في البيرو في المحكمة، اذا كان ماكش في المحكمة في التلفزة، تروح مخر، ولدك باش يضيع في تربيته، الدار مهملة، عندنا liste طويلة وعريضه راه. اولا نهاري اللي نعدي في البيرو والمحكمة موش جديد عليك، وثانيا التلفزة اللي تحكي عليها نعدي فيها deux soirées par semaine، ليلة نحضر فيها البرنامج وليلة تصير فيها diffusion. اي هاهم اربعة، شو بقى فيها الجمعة؟ واذا كان تحب نحكيو على المروحة مخر، نسيت روحك وقت اللي كنت تخدم في التلفزة كنت تروح قبل الليلة، ليه و le plus beau كنا نروحوا اثنين مع بعضنا، ما كنتش تتقلق وقتها. سبحان الله. لا توا انت مراة وتروح وحدك، البلاد ما عادش كيما قبل راهو. ليه هيثم ليه امان؟ ليه امان مش كلامك هذا. من الاخر انت تغزل كيفاش نحاولك l'émission وطردوك من التلفزة، اما ذي مش مشكلتي راه، شنو دخلني انا؟ لا دخلك، انت مرتي حقك وقفت معايا. جيناهاش معناتها انت الحكاية اللي تحكي فيها هذه الكل باش توصل الهدرة هذه، تحبني انا نقدم ال démission نتاعي، انت سيادتك تفشل في l'émission نتاعك ويطردوك من التلفزة وتحبني انا نسلم في émission عينيا خرجت باش عملتها، محسوب واقف معايا انت قاطعون فيا وطيب وتغسل في الماعون ولا تشجع فيا وقت اللي نبدا انا occupée. اسمعني من غير لا تبدا تحكي لي على الحب، انا نعرفك باش تقول قبل لا تتكلم. الرجل اللي يحب مرته سي هيثم يدلل لها يرتاحها يحميها يشجعها. هي هاو تبارك الله عليك حفظهم الكل، طبقهم مالا. عسلامة، نجم نعاونك في حاجة؟ Non. لبيا. Quelle surprise! اش تعمل هوني؟ لا عاد انا اللي نسألك اش تعمل هوني، خاطر هذه ال galerie نتاعي. Ah bon؟ والله صدفة، ما شاء الله ما شاء الله. يا وحيدة يا وحيدة، الفن قاعد يجري في عروقك. Tu sais, tu n'as pas changé. وما زالت البركة. بالله ايش ناقصنا؟ فرنكوشات نهبلو، n'est-ce pas؟ بالله وينك ميرنا؟ بكري لوج عليك. وسامحني، اهبط اللوطة. نقدم لك mon petit-fils. ليه؟ ما تقوليش مهدي ولد حنان؟ Oui. تبارك الله ما شاء الله كبر، عارفة عادي بيه يتكعبر ما بين ساقينا، ها؟ ويفرت لنا في ستوشاتنا. يجي نبوسك. فكرتنيش ها؟ الحقيقة لا. عجبك ال tableau mon fils؟ اي مش خايب. اي مش خايب، هذيك la dernière œuvre نتاع فريد دربال الله يرحمه. Tu sais de qui je parle؟ اي bien sûr، اي نسمع بيه ديما. Un grand peintre. تعرف التابلو هذايا عنده أكثر من 5 سنين وهو معلق هوني. Ah bon؟ Pourtant il est magnifique. Peut-être غالي شوية. هو في الحقيقة أنا ما نحبش نعطيه العباد ما تعرفش قيمته. أنا نشوفه معلق فوق mon piano. Non؟ تقبلوا les chèques هوني؟ Bien sûr. زيد معاك يا يمنى. ذواقة. Excellent choix. Merci. Oui, allô؟ شكون نقولو؟ لا هو تو باش تجي. سلام. Allô؟ Oui. Tout à l'heure. Oui. Mhm. C'est pas mal, أعطيني أكثر profondeur في عيني. آه. Oui حمودة. Ça y est حضروا الكونتراتوات؟ Non non مازال. اتلهى بال shooting بتاعك انت وما يهمكش في الباقي. الليلة تنفضوها مع الجماعة ما تنساش. لا لا bien sûr ما ننساش، فما اولويات. باهي باهي، à ce soir. À ce soir. Regardez sur la droite. Regardez-moi en souriant. Hello. How are you? Yeah. I'm following you. What? Oh my God. You sure? Well, bye. عسلامة، ça va؟ Salut، هاك مازلتوا ما بديتوش؟ جيتش عليكم ها؟ جيت شوية retard. شوية. لا كيك عادة هم يا اخي فما عروفات يجوا في الوقت ولازم يعملوا l'ambiance وال suspense نتاع les présentations. شكون منك التخرنين؟ راجل خالتي. يا ربي ما بنروح. ان شاء الله عرفتنا جديدة تجي شنطه اكيد ستويك تجيبك على الثنية باش نجموك احنا خويا. ويقولوا ما عندهاش وين يدور الريح. يا اخي تخوفوا فيا، اسمعني ان شاء الله تجيكم مراجه وخرنانه خلي تتوحشونا. كل حاجة زاد. كل شيء فلوس نظام راه باهي. Je pense madame نتاعنا مدام امراة، انا ما نخافش على خاطر النساء يموتوا عليا. مرحبا بكم. حبيت اليوم نقدم لكم السيدة صفية بن يدر رئيسة التحرير الجديدة. بتعرفوا احنا عائلة واحدة، لكن اليوم نهار spécial على خاطر السيدة صفية من أهم الكفاءات الصحفية اللي عندنا. تفضل. هنا امشي بدا يخرج علينا توا. تفرج تفرج. سايس بشوية عيشولتي، حط خاطي. وين ماشي؟ من بعد مضروب من اليوم. ايش راه فاضي شغل. رمرومة على بوستك. رمرومة نحي l'emballage وعلى قيلي غادي. أتنعاونك. ليلي و non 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 ولا عنيد هاي ما يجيش. Voilà. ما تقلقش روحك، ما يصيرش، خليها. خلي ما يصيرش. Alors اش قالك؟ واو ياسر حلو. انا توا فرحانة برشا. تابلو في دين الناس لواقه وتعرف قيمته. Ça y est تهنيت عليه. وين زيادة والله ياسر فرحانة اللي عرفتك ولقيتك. ذكرني في ايامات ياسر ياسر بنينه، et surtout بالمرحوم. اي c'est vrai، ملي توفى سي شادلي تفرقنا، كل حد شد ثنيته. يا حسرة يا حسرة يا حسرة، اش ضحكنا هنا وش سهرنا في التراس هذيك، كان حيوتها تتكلم. الحمد لله مستورين الحمد لله. تتذكر كيفاش كنت تجيب العود ونسلطنو؟ يا حسرة على الكيوف. عزيزتي الغالية شنو نشربو؟ مساج خلي مرة أخرى. ليه والله ليه، وعاد حلفت عليك. ليه من القهوة عرب. زهيرة حضر زوز قهاوي. نعمل بك دورة في الدار. اي avec grand plaisir. اهلا بالمعلم. Ça va؟ هاني ماشي نكور مع الوليد. حبيتك تكون ماشي باش نعاون بابا في الخدمة. با الموضوع هذا حكينا فيه 200,000 مرة، قداش وقت شاد صحيح بالله؟ نقعد شاد صحيح حتى لوين نهار نشوفك واقف على رزقك. ربي معايا وكهو. امك اليامنه في بيتها ولا في الصالون؟ امك اليامنه حاله طرح nostalgie وصاحبتها ما نحكي لكش. مع شكون؟ لا بيا نتاع القلغيه ولا شنو؟ OK، مالا اخطف روحك عايش ولدي، عيطها لي discrètement. تدخل انت با عليها هكا ماشي نكور. حاجتي باها بكلمتين، ما نحبش نفسد لها جو. Vas-y va. أهم حاجة هي الانسجام والتواصل واللحمة، وخاصة الثقة. مع هذا احنا عندنا من أكبر المحامين في البلاد مدموزيل عليا. العفو سي المنظر، نحن الكلنا نكملوا بعضنا. مانيش باش نطول عليكم، ماهوش نهار بتاع كلام، فقط حبيت نتعارف. نقدم لك الفريق نتاعك. لا سي المنظر، انا je préfère نتعرف على l'équipe نتاعي بالخدمة. مع سلامتكم الساعة. انا كيف كلمتني مادموزيل عليا واقترحت علي الخدمة هذه، الحقيقة من الاول ترددت شوي، ولو انه مادموزيل هذيا صعيب برشا باش تخلي عبد يخمم. Bon، اني نقبل poste رئيس تحرير في قناة كيف هذه اللي اثبتت مده 2.5 عام اكاهو، اللي هي قناة جدية ومنافسه لاكبر القنوات واقدمها زاد. وفهمت اللي وراء القناة هذه équipe بارك الله جدية وقويه لاباس بها، وانا نتمنى اني نكون جزء من l'équipe هذه. كان انتم وافقتوا bien sûr. خير انت محسوب في دارك. يفضلك يعيشك. شكرا لكم. تفضلوا البوفيه. صحة oui. وبيك سيدي فضلك. الاسم باديس. تشرفوا سي باديس. شبيك ما دخلتش؟ مش لازم بي تشوفني معاك pour le moment. أميتي تبارك الله عليك، ها بديت تتكتك على بكري. اش نعملوا نهار راح؟ هي مرمى ولازمها تتحلي. مرمى؟ حتى برجنا بالمرمى. عندي اخبار مش باهيه. ان شاء الله خير. حنان وحسونه قصوا الخدمة مع ال KFBS وتلفوا probablement في تونس. Quoi؟ منين ليك؟ شنو معناها تلفوا؟ معناها هربوا ما لقاوهمش. ومنين تعرف اللي هما في تونس؟ ما حناش متاكدين، قلت لك probablement. قديش عندهم اللي هربوا؟ Presque تويكا جمعه. شبيه توا قالوا لك؟ على خاطر c'est très compliqué. برا باش يكمل مع صاحبتك وبعد يجيني تو نحكيو بعد. OK نتلفها ونخلط عليك البيرو. سالو مدام ناهد بلادي عندها برنامج. وهل يخفى القمر؟ تبعتكم راوي سي المنظر. خليكم. صفية quelle surprise. شنو احوالك ناهد؟ والله منين تحب نبدالك؟ قداش توا 15 على الاقل. عسلامة مدام، شنو احوالك؟ Alors انا زكريا assistant هوني، عيطوا لي زاك. تشرف بيك. عايشك. نحب نقول لك vraiment اللي انا فرحان على الاخر، معناها اللي جاتني الفرصة باش نتعامل معاك. Déjà كنت نتبع فيك في ال chaîne IBC c'est ça، و vraiment impressionné بالقرارات اللي خديتهم بخصوص la ligne éditoriale. قريتها في الويكيبيديا هذيا؟ لا لا مادام هذوما معلومات نتبعهم، خاطرني مغروم هكا. باهي تنجم تجيب لي كاس ماء عاش ولدي؟ مازلت ضيفه بحذاكم انا non؟ هي bien sûr bien sûr. Merci. شنو هذوما عندكم منهم برشا؟ لا كي عندنا منهم برشا، ماكش باش تقلق. شكون كان يقول لي احنا باش نخدموا مع بعضنا هكا؟ شفت؟ تفضل. ميرسي. وش نحوال هيثم؟ هيثم بالهادي اللي كان شاد مع فوزي مطرد هذاك مدام، عنده توا جمعتين. Ah bon؟ Juste ما تفهمش هو فوزي. شو الحقيقة البرنامج نتاعو ثقيل شوي، معناها ما يشدش فهمت في الفرجة. سامعني انا نعرف راجلك كما نحكيو. Juste الحكاية الكل اللي في الحصة نتاعو l'invité خرج متغشش هكا. قول heureusement ماهيش en direct، حسيلو معناها ما تعديتش في الاخر، جابوا chroniqueur اخر وكاو معناها ولاو عوضوه. تي حسيلو. اي مرحبا بيك. عايشك. اي ميرسي. قوة كبيرة برشا. مبروك مدام. يعيشك الله يفضلك، merci beaucoup. عايشك. عسلامة مدام. عسلامة. مبروك. يعيشك merci beaucoup. عايشك. عسلامة مدام. أهلا وسهلا. صحفي في الأخبار هنا. نشرف. مرحبا بك. يعيشك. بك ياسر. ميرسي. صافي يا جماعة يحبوا يسلموا عليك. ميرسي يعيشك ناهد، à très bientôt إن شاء الله. أهلا وسهلا. مرحبا. عايشك. عسلامة. Ça va. عايشك عايشك. صديقي شبيك سارح؟ قالك ما جبت لروحك لعبها في دار برا يا ولدي، يخرج بدل جو، البلاد معبيه بالمزيانات. اي خويا في ديل ونص، juste نهاري فارغ والبطالة مش جو. Situation ضروري تعرفها. لا نعرفها مليح، الشايب نهار الكل يقرق بيك باش تخدم في شركة من شركاته وانت ما تحبش. اسمعني، ال chômage راهو كي يبدا شهادك مكتسه وما يحب حد يخدمك، اما ال situation نتاعك اسمها دلال وتنقنيق. خويا انا نحب ننطلق وحدي، نحل جوانحي نتعلم ونشوف، وكان لازم نتمرمد ما تقلقنيش. Censé نبكي توا ولا نزيد شوية؟ ربي يزيدني من اللغة ذي والرومانسيه نتاع الكابر. سايب عليك، كان الدنيا دنيا راك مشيت ركشت بحذا الشايب ودبرت لصحايبك خديمه. يبرا حموده هكا قدامك منك ليه، كان تحب نكلمهولك نكلمهولك زاد. المهم اختار انا نجله تجي جمعه جاية نقعد عامل جو. يا صاحبي تشيل. سي رؤوف امورها ما تعجبش في ال sondage. نقفوا كل مع بعضنا تتحسن امورنا. افرحونا بيه يا خويا وطلعونا ال moral. احنا رانا قاعدين نبذلوا في مجهود، اما يلزم شوية مصروف، ما هو تعرف. انا كنا واقفين معاك، هاو كلمنا لك مدير القناة. لا عاد لازمكم تكلموا له مولا القناة officieusement. على كل احنا على ذمته وهو يعرف. العفو سي حموده، انت مولا الموره. بالتريزة سي حموده، لا يبدا عادة تلكليك لغة المال المشبوه. Stop سي طارق، احنا يدينا نضاف راهو. على صحة السيد الرئيس القادم رؤوف بن رحومة. رؤوف بن رحومة. المنافسين متاعنا شادين فيها صحيح. السياسة هي فن الممكن. لا سيدي ما ساعدناش. احنا السياسة هي تحويل المستحيل إلى واقع. هذا خيارنا وشادين فيه. سي المنصف، كي تقول منافسين اغزر طول للكاميرا. والله عندك الحق. نعاودوها. المنافسين متاعنا ماذا بيهم السياسة تكون فن الممكن. احنا لا، نحبوها السياسة تحويل المستحيل إلى واقع معاش. سي المنصف، حاول صوتك يكون grave أكثر يحسس بالثقة. نعاودوها. سي المنصف؟ أيوة. حاول ال discours متاعك تعطيه أكثر peps. Peps؟ Peps. أنا معاها راه، هي ال coach، هي اللي تعرف. تحب على ال peps يجي ال peps. سي المنصف، المدام تستنى فيك في الصالون. السمع والطاعة، دريج نرجع لكم. كتبت وما يلزمنيش السهرية في الخدمة، لا حاجة مش باهية. أما اش نعمل؟ الخدمة دامت عليا، دامت عليا. كي تعرف روحك باش توخر هزيت على القليلة دواك. يعيشك، تعبتك معايا. تعبك راحة يا سي المنصف. هاي شرب دواك الساعة. أوكي جبت لك عادة حويشة باش تاكلها. Tarte aux épinards sans sel. يعيشك. تو سلت كي حضرت. والله حتى أنا ما كليت حتى شيء نهار كامل. خذك دايما مالا. ميرسي عليك. هاو نسمع الكلام. حقا تعرف شكون ريت اليوم؟ شكون؟ طلع. شكون؟ آمنة. آمنة، آمنة شكون؟ مرت شادلي؟ هاي. جاتني الجالغي وشريت من عندي تابلو وهزتني معاها لدارها وعشيت بحذاها. فشقة؟ واه شنو فشقة؟ المرأة استدعتني لدارها ونقول لها لا، قالت لي اللي بزيد تشري من عندي d'autres tableaux، غدوة تكلمني وتجيني الجالغي. وحكيت لي على club de chant، apparemment جو حلو. مالا باش تزيدوا تتقابلوا وتتكلموا وتتعشاو وتعشيو وتغنيو موشحات وعود ودندان. هذا حكاية نساء، اش تفهم منه وانت؟ المرأة هذيك ما نحبهاش وعمري ما حبيتها. وعمرك ما قلت لي علاش؟ مخها ديما يخدم، وهذيك اللي قضات على صاحبي، وما نحبش حتى حد يشوفك معاها. وبنتها هذيك راهي recherchée، واحنا ماذا بينا اقل شبهات. منصف ما تخافش، مانيش سيدي تاتا، فهمنا. عايش. قبل الله منا ومنك العمل الصالح شويتي. زورو أول مرة راك تسلم. إيه من عمر رانيس وليدي. شديتك بالكمس ها؟ وليدي هذوما حاجات العبد يعملهم بينه وبين مولاه، هكا خير. ويني حياة؟ هذاك علاش تعديت طلبت لقيت تليفونها مسكر، قلت بازري بحذا ميمتها. واه تي ويني زعما لاباس؟ مادام مش بحذاك اما بازري في الدار. هاي تصبح على خير. تو كي نوصل للدار نقول لها تكلمك. باهي باهي استنى استنى راني جيتك. الحمد لله. سبحان الله، الحمد لله والله أكبر، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. شبيك تستعوذ سي أنور؟ شيطان قدامك سخطة هذه. صوت المرأة عورة وجسد المرأة عورة. واه؟ كان جا عمر حي ما يخليكش تخرج محزوق هيك. أعوذ بالله، ما فماش راجل يلمك، كان جا ما عنديش راجل. شبيك سي أنور؟ ايش مش وصيتك ما عادش تحكي مع مرتي؟ سامحنا يهديك. اسمع يا انور ننبه عليك. استغفر الله. اسمع يا انور ننبه عليك. استغفر الله. هذيك مرتي وانا حر. ما عادش نزيد نوسيك. استغفر الله. شو مازلت تتكلمها تحكي معاها تدور بيها نكور بيك قدام ولاد الحومه بي برا طير طير ريعه طير طير. تحكي في الرجال في الرجال، والله لما ندبك في النهار اللي خذيتك. ايش هنا؟ ايش الظلم؟ ايش؟ اخذ الغاب فتوح ما تنرفزش روحك. حقا يا شديد كورت بيه، كل ما ياكل حربوشين يبدا يتلكش على الماشي والجاي، خايف لنهار يضربك يعني. يضربني؟ شبيني شقنوسه انا؟ شباك فتوح؟ صاحبك فصاله راه. باهي يا فصاله، شبي تليفونك مسكر وشبيك التو؟ تي قسم ال charge وبالسيف ما لقيت transport كالعادة. برا امشي ادخل لامك متحير عليك. احلى رويجلي. فتحي ارجع لوش. هذيك قهوتي يا مدام، وهذاك دخاني يا مدام بلاتي. شنو باش تدلني على قهوة وسيجارو؟ تنقوم نجيب نتاعي. هذيك قهوتي يا مدام، وهذاك دخاني يا مدام بلاتي. شنو باش تدلني على قهوة وسيجارو؟ تنقوم نجيب نتاعي. أنا جبت قهوتي ودخاني، شنو نعمل أنا؟ مادام راجلي مش حاح. عندك سيمفونيات بتاعت خرنين vraiment حاجة فوندو يا مدام بالهادي. حقا جا عرفكم جديدة؟ أولا عرفتنا مش عرفنا، ثانيا طلع شكون؟ نعرفها؟ شنو تعرفها؟ 3 2 1 c'est parti. صفية نقص في الأغنية خلينا نسمع الأخبار. مساء الخير، أهلا بكم إلى متابعة هذه النشرة ونستهلها بالعناوين. افتتاح أشغال المؤتمر الاقتصادي العالمي ومتابعة في النشرة للفعاليات. قتلى وجرحى في اشتباكات في عين العرب وردود فعل دولية منددة. في الرياضة اختتام فعاليات الألعاب الأولمبية وقراءة. Ah bon؟ وطي صوتك. هزوا برشا فلوس و matériel وغابونا. اش لازمنا نعملوا تو؟ اش لازمنا نعملوا؟ نحلوا عينينا مليح. حرصا من قناة الهوا تي في على تغطية الانتخابات. نورت سي رؤوف. يستضيف برنامج الرئاسية الأستاذ رؤوف برحومة أحد أبرز المرشحين وأكثرهم نفوذا بالفوز في الانتخابات. الأستاذ رؤوف برحومة من أبرز رجال الأعمال في بلادنا، قرر بواسع الوطنية خدمة للبلاد والعباد. وسيتعرض البرنامج إلى مسيرة الأستاذ رؤوف برحومة. والقرارات الفورية التي ينوي اتخاذها حال تسلمه مقاليد الرئاسة إن انتخبه الشعب. انتظرونا يوم الخميس 16 أكتوبر 2014 على الساعة 8 على قناة الهوى تي في. عيوننا تملت بكينا بسكات، عشنا العذاب والهموم، الظلم يزيد والحق بعيد، هكا صاير اليوم. علاش يا ناس، علاش شبينا، علاش المسكين نسينا، لكن محال يدوم الحال، ربي ما زالوا يحمينا. سجون نصبوه بنادم معوه وبينهم دارت الأسواق، الحر نسوه بينهم ذلوه ولا حن ولا جاله حرام، عالحي يسير وغدوة خير، هذيك حكمة الأيام. علاش يا ناس، علاش شبينا، علاش المسكين نسينا، لكن محال يدوم الحال، ربي ما زالوا يحمينا. ناس اتعلق خلقت وما تعب، ما عندش رحمة لحساب، كل شي يفوت واخرتها موت، ومكتوب مش بانية بالاساس، والله اللي خذالك غدوة خبالك، عايشين وديما لاباس. علاش يا ناس، علاش شبينا، علاش المسكين نسينا،